غسلها وهلب ملقطها، ابو هاشم هلب مغزل غسلها وهلب ملقطها، هلب زمزيرها وتصفات خابطها. والله يمك اي شيء يصفى ابو هاشم، هلب مغزل غسلها وهلب مخيطها، وهلب زمزيرها وتصفات خابطها. السمكه تتعب الصايود لو ما ينحكم شطها، السمكه تتعب الصايود لو ما ينحكم شطها، هاو لو ما نرعد بيت جو ما يمطر، لو ما نرعد.